وراح يجيب الدراهم تيارت اليوم، قالوا له روح تدي الدراهم ما يلم، وحيت يروح تيارت يلم الدراهم. والله لاني نقول لك من قلبي، لا غوا قالوا روح نعطوك الخروف دير عمي عمر والاخر والدراهم دروك يجي يقيس لك 100,000 ولا 200,000. حاج ولد حرام، ما ديرش عليه. ايه، ما يديرش عليا، والشعب راه شاهد عليه. وك الشعب راني تخشم فينا مع الناس voilà، ما تخافش ربي. لا لا، نهضروا الصراحه، انا مانيش نكذبوا. ما تخشمني قدام الناس وقبيل. الباقية. الباقيه. الباقي انت عدل معايا الولاية اللي تبغي عمي عمر، قلت لهم مش هي نصابت البليده والجزائر ياسر. كاش منها. اه والله، والمغاربه. هو يبغي المغاربه، هو اصله مروكي. قال لك انت اصلك مروكي يا عمي عمر، انت اصلك مروكي. اقول له قد عمر كان وزير في المغرب وقد عمر. قال لك وقاد عمر كان وزير في المغرب. نيشان والله. الباقي. هذه سمعتها بكري في ال poste نتاع عمي عمر. قال لك واحد عمي عمر. قال لك كاينه منها، قال لك والله كما مغربي. نقول لك. مغربي، لا لا، راه مليح الباقي ولا لا، راه لاباس بها. اسمع، رانا نضحكوا عليك باه نربحوا يا عمي عمر، رانا نضحكوا عليك باه نربحوا. قال لك انا نضحكوا عليك بان نربحوا، قال لك انا نضحكوا عليك اسمه يخدم بيك ها. إيه. لا، لا. إيه. نضحكوا عليه دعوة الخير، صافي كي نتهلاو. ايه، دعوة الخير. هذه هي الضحكة. ايه، قال لك انا دعوة الخير منك. اسمع، انتم وشالي مولد والله ما يسمعكم غدوه عند ربي. عمي عمر قبوزي. سعيد، الله يحفظك. قبوزي. الله يحفظك سعيد. فما بالوذنين. ناس المغرب، ناس برا المغرب. المغرب، برا. المغرب. ابسط طلع هنا نبغي يهضر معك مغربي يهضر معك. دوك نقول له دقيقه، نقول له سعيد اطلع خويا، ما دير والو، اطلع اطلع. اطلع على المغربي اطلع. اطلع شوي سعيد. باغي عمي عمر يقول لكم كلمه. سعيد ما تبعش، اطلع اطلع دير demande. احنا خاطنا الورد هذا. خاطيه الورد خاطيه. خاطنا الورد هذا احنا. ها سعيد، انا درت لك demande سعيد. هذا من غادو. من المغرب هذا. اي. ايا سعيد، وقال ما يطلعش. ليا. م dérangé. إيه؟ ها الناس المغرب، ها انت وقال بعثه. مانيش عارف. ناس المغرب وين راكم؟ سعيد سعيد سعيد، اطلع سعيد، انا بعث لك. او تو. انا مغربي. ورا المغرب. غادي يكذبوا هو. معليش، خلينا نطلعوه. ها قال لك أنا معليش. مغربي. نطلعوه؟ معليش أو اي تو. ورا ورا، بصح ما بعثتش وراك، دير دوم. ها هو هو كيوي. لازم احنا كاع خاوتنا، ما تخسرش مع الناس يا سليم، انت كم خسر مع الناس. المهار. انا ما خسرش مع شكون هذا؟ الناس. المهار مين هو؟ ايه المهار، تطلع المهار، اطلع المهار، مهار مهار مهار، سعيد باش يطلع مهار، ها اطلع المهار. لا لا، انت ما طلعليش. النية، هذا النية. انا وهراني. هو المغاربه كاع مره مفور على الجزائريين. ها. هذا المغاربه راهم يبغوك. والله. والله المغاربه هذا غير يقول لك انا مغربي. سلام. هو داوك المغاربه كاع عمي عمر. أو يعرفوه partout. سلام. اه. يعرفوه partout. عمي عمر. الله يشافيك. المغاربه داوك خلاص. هذا كان وزير في المغرب، اقسم بالله. الله يشافيك. وقد عمر. شتا هو؟ الله يشافيك عمي عمار. قال لك الله يسلمك. قال لك الله يشافيك يا عمي عمر. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. لا، احنا ماشي مغاربه، احنا ناس تولوز. تولوز، عم تولوز انا. تولوز، هذا فرنسا تولوز، قول وين البلاصه، قال لك تولوز يا عمي عمر. تولوز. ايه. تولوز. فرنسا. فرنسا. تولوز راك وين قدامي، راك ساحتي انت. frontière، قال لك لا frontière عم حدوده. لا، راني في ما بين إسبانيا وين؟ سان سيباستيان، سان سيباستيان. اه سان سيباستيان، واه واه. تولوز، لا. انا قال لك سان تولوز. سيباستيان ولا كيسموه عمي عمر. تولوز راهي هنا ما بين الطليان وفرنسا. ما بين الطليان وفرنسا قال لك. ها. ما بين اسبانيا قال لك ما بين الطليان وفرنسا ولا وين، انا عارف. ها. نيشان اسبانيا 200 كيلومتر على وعمي إسبانيا. عمر.